سامسونج تصغر بطاريات أجهزتها في حين أن أبل قاعدة تكبر البطاريات حقت أجهزتها، وجوجل تشيل الشواحن من العلب، وبرضه تعلن عن جوال جديد، وشركات الأثاث بتصير تجيب لنا كهرباء في بيوتنا. بس كيف؟ حاعطيكم الخبر بالحلقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وحلقة جديدة من أخبار أول بأول. وين ما كنت حول العالم بتجيكم تعطيكم جديد التقنية، فدائما تذكرونكم مشتركين فعلين التنبيهات، وأي تفاعل بتعليق أو بكومنت أكيد شيء أقدره. أروح على طول على الأخبار، وما أمدانا نتكلم عن الفولد والفليب إلا جت تسريبات عن الجالكسي S22. أول شيء بصراحة من أسهل الشركات صايرة تعرف موديل الشركة الجديدة للسنة هو عن طريق السنة، ونفس الموديل S22 بعام 22، S21 بعام 21. فكويس من جوجل كويس من سامسونج. الإشاعات تقول أن الأجهزة الجديدة بتجي ببطاريات أصغر من بطاريات عائلة S21، ونتوقع أن البرمجيات بتكون هي التعويض اللي حيصير، وأيضا أكيد المعالج الجديد. ممكن جدا نشوف أنه في كثير من الأخبار المتناقلة المضخمة للموضوع أنه نعم بطارية أقل، وهذا الشيء ما يبغوه المشتركين وما يبغوه نفس المستخدمين، وهذا أمر محبط. ولو جينا نشوف الرتم اللي آخر كم سنة، بطاريات الأجهزة العالية جدا اللي هي الكفو، هذه الأجهزة بطارياتها ما تكون مرة كبيرة، والمعالج حقها اللي بمنصة ال5 نانومتر قاعد يعوض، فما بالكم بمعالج وأيضا بخوارزميات وبرمجيات. هنا نعرف أن الأمر حيكون جدا كويس. والمهم حنشوف أيضا تأثير جيد للبطارية والكاميرا والثبات في جهاز جديد من S22 بالتأكيد. وبدل ما أن السوق في جوالات كثيرة بطارياتها 4000، وما قاعدين نشوف زخم الحاجة ل5 و6 و7. ما علينا، أرجع للشائعات وأقول أنه الجوال الجديد اللي بيجي من S22 متوقع له عدسة أضخم أكبر، شكل يتبع الرتم اللي قلت لكم إياه في أحد الحلقات الماضية، وأيضا شاشة تحتها الكاميرا، نفس الحركة اللي بالفولد. حركة الكاميرا اللي موجودة في الفليب مو هي حركة الفولد، هي التمام، ويمكن حتى نشوف فليبات مستقبلا فيها نفس حركة الكاميرا. وبرضه نتكلم على معالج الكوالكوم سناب دراجون 898، وأكيد منصة الإكسينوس إذا سامسونج بتفكر تستمر في إكسينوس حقها. ولازم أكيد نتكلم على جديد الأجهزة من سامسونج أول بأول، بس في جوال متوقع السنة دي إنه يطلع رغم كل الشائعات اللي كانت ضد هالموضوع، ونتكلم على FE21. فننتظر ونشوف إذا هالجوال طلع أو لا. وعلى فكرة، على سيرة تو أجيب الفولد والفليب من ناحية الكاميرات، سويت تصويت لكم أيهم عجبكم أكثر، الفولد أو الفليب. نزلت التصويت على كوميونتي اليوتيوب، هذا تلاقوه في التطبيق حق نفس يوتيوب، والستوري الانستغرام. وهنا أقول لكم لا تفوتوا أنكم تشيكوا على الكوميونتي والمنشورات اللي تطلع هناك، وأيضا الستوريز على مختلف المنصات من وقت لوقت عشان نشوف التفاعل حقكم. وفي اليوتيوب كانت النتيجة وقت تصويت الحلقة 72% للفولد و28% للفليب. وفي انستغرام ميول الجمهور مختلف تماما وقت التصويت، ووقت ما صورت الحلقة 51 للفولد و49 للفليب. إذن أتوقع الجمهور اللي يحب الستايل والأناقة اللي يشوفه على انستغرام يميل أكثر للفليب. فشيء جدا مختلف صح؟ يمكن نتيجة ما توقعتوها. فهذه هي. انتقل الحين لبراءة اختراع سجلتها أبل، ممكن تغير شيء كبير في أجهزة الماك بوك القادمة. احتمال كبير نشوف أبل تتخلى عن التاتش بار وتبدله بمكان لوضع قلم أبل. الحين الوضع مسوي ضجة عند عشاق الماك بوك، هل القلم بيجي مجانا مع الماك بوك اللي ما أتوقع أبدا يصير زي كذا؟ وأصلا هل حنستخدمه مع الجهاز كعصا تحكم ولا وش بالضبط؟ هل أبل ناوية تخلي شاشات الماك بوك حساسة وبالتاتش باللمس، وعشان كذا عطتنا كمان قلم؟ ولا يقولون لكم التاتش باد حق الماك بيصير يتعرف على القلم حوسة؟ تدرون وش ممكن آخرتها؟ ما نشوف قلم مع الماك بوك ويستمر التاتش بار ويكون الموضوع كله مجرد تسجيل براءة اختراع ممكن تحتاجها أبل يوم من الأيام، أو تتكسب من وراها بنظام الرويالتيز اللي هي حقوق الملكية. لو شركة ثانية عملت نفس الحركة، نفس الأمور حتستمر، تصير كثير عند كل الشركات زي مايكروسوفت اللي تاخذ أرباح من نظام الأندرويد فوق ما تتصوروا بسبب براءات الاختراع اللي أندرويد موجودة فيها البراءات ومو أنظمة ثانية، فأندرويد يدفعون لا مايكروسوفت. فيديو قادم خلال أسبوع إن شاء الله راجعت فيه العديد من الأجهزة المتوسطة من فيفو، أوبو، شاومي، وكمان سماعات البادز من نوكيا وبلكن، وبرضو الفري بادز من هواوي. شوف الفيديو مفيد جدا اللي يدورون جوال وسماعة كويسين وبسعر ممتاز.
خليكم على القناة قريبين وحتشوفوا الفيديو في الأيام القادمة، وإذا ما أنتم مشتركين خليكم مشتركين. من فيديو الفولد والفليب الأخ عايض يقول اللي مانعه من شراء الفولد الجديد مو السعر بل الكاميرات، كان يتمنى زي كاميرات الألترا. أما الأخ نايت وولف يقول كان يتمنى بطارية أكبر من 5000 ملي أمبير ورامات 16 جيجا بايت. كم تتوقعون الأسعار بتصير لو أصلا حطت هذه المزايا؟ يعني ممكن سامسونج بتكسب من الحركتين ولكن بتخسر أتوقع آلاف المشترين. معلش خلينا واقعيين، 6000 ملي أمبير تو ماتش، مرة كثيرة، أو 5000 تو ماتش. ولو تكلمنا على الكاميرا زي الألترا زادت سماكة جهاز الألترا، فما بالكم بتسويه بالفولد؟ فعن نفسي أشوف الفولد زي ما هو أموره طيب. والأخ مصطفى يسأل ليش ما أراجع أجهزة شاومي؟ بصراحة يا مصطفى الشاومي نفسهم لهم تواجد رسمي ومو رسمي في السعودية، فالأخذ والعطاء بينهم مدري صاير غريب. أعرف أنه لهم وكلاء في السعودية وأعرف أنه عندهم أجهزة قوية، ولكن إذا ما في تواصل وأخذ وعطاء وش الفائدة من وجودهم في المملكة؟ خبر سريع عن آيكيا. نعم آيكيا يقولون أنهم بحلول 2030 يبغوا يكونوا ساعدوا أكثر من مليار شخص على أنه يعيش حياة أفضل. بس كيف؟ بأنهم يوفرون له طاقة نظيفة لأنوار المنزل تشتروها من آيكيا. الحين آيكيا وبالتعاون مع شركائها يقدموا لكم طاقة من الشمس أو الرياح تكفي لإضاءة الأنوار اللي تشتروها منهم، وتقدروا تتابعوا أدائها من خلال تطبيق خاص. طبعا أنتم تتابعوا الأداء عشان تعرفوا كم تدفع بعدين. حاليا الخدمة متوفرة في السويد وبتنتشر لبقية دول العالم حسب الأنظمة حقت كل دولة. ولما نشوف شركات زي آيكيا وتسلا وغيرهم يوفرون حلول كهرباء نتساءل هل شركات الكهرباء الحكومية حول العالم حيكون عليها مخاطر في المستقبل أو لا؟ بخصوص الصورة اللي نزلتها في انستغرام سألتكم بأي جوال صورتها. أنا أخذتها هنا في البوسنة، وبصراحة كان معي أكثر من جهاز بس قلت خلني ألعب التريك شوي، وهذا هو الآيفون 12 برو اللي هو صورت فيه الصورة، مو الماكس لا 12 برو. فعليا الجوال هذا أشوف أنه حجم الشاشة حقته كويس، وبرضه الكاميرا من آيفون تعطيني أداء جدا طيب. الفليب قاعد أخذ من الصور أيضا جدا رايقة. والمهم حتشوفوا أكثر وأكثر في الأيام الجاية. يعطيكم العافية لكل اللي شاركوا وتفاعلوا معي. جوجل بيكسل 6 ما راح يجي بشاحن في العلبة، وما في أحد زعلان من الموضوع. قلت لكم قبل سنتين أن الأغلبية بيتخذون نفس الخطوة اللي سوتها شركة أبل، وبيجي اليوم اللي يصير في الموضوع شيء عادي جدا. طبعا أغلب الشركات يقولون لكم أنه الأسباب بيئية، لكن نرجع ونذكر أنفسنا أن الشركات توفر على نفسها قيمة الشواحن في كل باكج، وبتزيد مبيعات الشواحن خارجيا من الشركات الأخرى. والأهم أنه حجم العلبة بيصغر فيقدروا يشحنوا كمية أجهزة أكبر في كل كرتون، وهذا الشيء اللي قاعدين نشوفه. استمر مع جوجل، وتم الإعلان رسميا عن البيكسل 5A اللي يجي بشاشة 6.3 إنش من نوع الأولد بتردد 60 هرتز وبثقب للشاشة، وأيضا نتكلم على فول اتش دي من ناحية الشاشة مع قدرة ال 5G، وبرضه أداء كاميرا كويس، معالج سناب دراجون مو أقوى شيء، متوسط 765 مع ال 5G اللي ذكرته، 6 جيجا بايت للذاكرة، كاميراتين خلفية عريضة وعريضة جدا. وأجهزة البيكسل ما نحتاج نتكلم عن أدائها، دائما كويس، ولكن توفر هالمشكلة. بس الغريب إنه ال 5A أرخص من ال 4A ب $50 ويجي ب $450، بغيت اقول 49 بس لا $50، ويتوفر ب 26 أغسطس بإذن واحد أحد. الأخ ماستر ذا لاف ومن فيديو الميت باد 11 يقول اعتذر عن شراء أجهزة هواوي لأنه يشوف أن الوصول لخدمات جوجل مختلفة زي الدرايف من خلال المتصفح أمر غير عملي. أمر ممكن ولكن غير عملي ويحتاج أكثر من خطوة، وبالتأكيد لك الحق. وما ننسى أنه هواوي إلى الحين قاعدة تواجه بعض المشاكل، يظل عندهم ابتكارات تقنيات، والناس اللي عندهم أكثر من جهاز من هواوي حيقدروا يستعينوا في بدائل لجوجل، وبرضو يلاقوا خدمات أخرى تساندهم في أعمالهم. محسن يقول من فيديو مقارنة ال S21 Ultra مع ال 12 برو ماكس يشوف أن أداء كاميرا الآيفون يمكن يكون أفضل من الألترا بالرغم من الفرق الكبير في الميجا بيكسل. بشكل عام في تفاوت، لكن السبب الرئيسي أن صور الآيفون تنافس رغم قلة عدد البكسلات ميزة ديب فيوجن. لو طفينا الديب فيوجن ونزلنا دقة الجالكسي من 108 إلى 12 ميجا بيكسل تقريبا النتائج يا محسن حتكون نفس الشيء. ساعة آبل السابعة وتسريبات كثير تتكلم عن التصميم اللي كان متوقع من زمان. الشكل بيكون أكثر حدة، أقرب لتصميم الآيفون والآيباد الجديدين طبعا. طيب غير التصميم اللي تكلمنا عنه وش بيتغير؟ أول شيء في احتمال كبير أنه أبعاد الشاشة تصير أكبر شوي، وحجم الشاشة ممكن يكبر شوي.
ايضا الساعه بتجي بتقنيه الالترا وايد باند، واللي بتفيد كثير في شبكه فايند ماي والعثور على اجهزه ابل المفقوده. حساس الجلوكوز يمكن ما نشوف هذه السنه، لانه ابل الى الحين حسب الشائعات ما قدروا يدمجوه في الساعه. اتوقع ايضا يكون في بصمه في احد النسخ موجوده لزياده حده الامان. ما هو غيروا الشكل، ليش ما يحطوا بصمه زي موضوع اللي صار في نفس الايباد اير؟ نعم، الايباد اير الجديد. غير كذا هي ساعه في النهايه، وكلنا نعرف التطور في الساعات ابطا بكثير من الجوالات، بالذات لما نتكلم على ساعات شركه ابل. خلينا الحين ننتقل لشائعات الايفون 13 وكلام كثير عن حدث لابل في سبتمبر، وحسب التسريبات متوقعين يكون 14 سبتمبر، هذا لو تاكد الموضوع. في البدايه متوقع انه عائله البرو تجي بمساحه تخزين تصل للتيرا ومعها يجي سعر عالي، وبرضه في شائعات انه 13 برو ماكس بيجي ببطاريه ال 4352 ملي امبير، يعني تقريبا زياده 700 ملي امبير مقارنه بالبرو ماكس اللي طلع السنه الماضيه. ابل بتزود الامبيرات وسامسونج قاعده تنقص الامبيرات، وش اللي قاعد يصير الحين؟ لو شفنا واقعيا اداء جوالات ابل اخر كم سنه، اخر سنتين مع التحديثات الاخيره حقت الاي او اس، ما هو بذاك الاداء اللي يشبه زمان في البطاريه. وكثير ناس يجوا يشتكوا لي على سناب على هالموضوع. بخصوص اشاعات اننا ممكن نشوف تاتش باد السنه هذه من عائله الايفون 13، شكلها لا، ما شفنا اي شيء يدل على انها قادمه فعلا، لكن تاكيدات انه جالسه تزيد بشكل قوي اللي هي الاولويز اون ديسبلاي، الشاشه اللي دائما شغاله تعطي تنبيهات. والاشاعات اللي كانت موجوده عن النتوء الاصغر والدعم ال 120 هرتز جالسه تتاكد يوم بعد يوم، بس ما ندري. اللي نعرفه انه في حدث حيكون في كم كبير من الاجهزه من شركه ابل، وجدا متشوق لا شيء ضخم يكون موجود على آخر ربع من عام 2021. يعني السنة المفروض تكون مرة حلوة بإذن واحد أحد. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحين خلنا أقول لكم تروحوا تشوفوا فيديو الأشياء اللي لازم تعرفوها عن الفولد والفليب قبل ما تشتروا هذه الأجهزة، أو حتى قبل ما تفكروا تاخذوا قرار في الأجهزة بشاشات قابلة للطي، لأنه في معلومات بتبهركم بإذن واحد أحد. أشوفكم على خير يا جماعة.